السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح ناخذ رياضيات للصف الثاني المتوسط. الموضوع هو التقاطع والاتحاد. راح نبدأ بالتقاطع. التقاطع بشكل عام هو ان الرقم المتكرر بمجموعتين، مثلا اعطانا المجموعة A والمجموعة B. المجموعة A تحتوي على 5 و4 و2، والمجموعة B تحتوي على 7 و5 و4. ولهذا السبب ال A تتقاطع ويا ال B بال5 وال4. وطبعا راح نعطي امثلة توضح هذا الشيء كلته. مثال: اذا كانت A تساوي 5 4 2 و B تساوي 7 و5 4، طالب مني أولا A تقاطع B، ثانيا B تقاطع A. أولا A تقاطع B ويساوي، طبعا نحاول نختصر ايش قد ما نقدر. ال A تتقاطع ويا ال B، الأعداد الموجودة بال A وموجودة بال B. الأعداد هي 5 موجودة، 4 موجودة، و2 غير موجودة، إذا تتقاطع وياها بال5 وال4. طبعا طالب مني إنه نتأكد ال A تقاطع B تساوي B تقاطع A، وراح نتأكد منها هسه. ثانيا B تقاطع A، ال B تقاطع ويا ال A هي العكس. قبل ثواني تأكدنا من انه ال A تتقاطع ويا ال B، لانه قاطعنا ال A ويا ال B، اما الان فبالعكس راح نقاطع ال B ويا ال A. اذا 7 غير موجودة، 5 موجودة، و4 موجودة. اذا ال B تتقاطع ويا ال A بال5 وال4، ولهذا السبب راح تكون A تقاطع B تساوي B تقاطع A. ثانيا راح ننتقل للاتحاد. الاتحاد بشكل عام يختلف اختلاف تام عن التقاطع. الاتحاد يطلب منه مثلا مجموعة A ومجموعة B، راح ناخذ الارقام الموجودة بالمجموعتين عدا الارقام انه ما نكررها، الارقام ما تتكرر. راح ناخذ مثال ونبسطها ونحاول نفتهم ايش قد ما نقدر، ونحاول نفتهمها سوية. راح ناخذ مثال ال A تساوي 1 7 2 3، ال B تساوي 9 3 2 5، وال C تساوي 8 5 2 7. راح يطلب من عندنا أولا A تقاطع B، ثانيا A تقاطع C، عفوا A اتحاد B و A اتحاد C، ثالثا B اتحاد C، رابعا A اتحاد B اتحاد C. أولا A اتحاد B وتساوي، طبعا راح نحاول أيضا نختصرها، ال A وال B راح نترك C حاليا. راح نبدي ال A وال B، ناخذ الأرقام عدد انه منكررها، ناخذ الارقام الغير مشابهة بالمجموعتين، وهي 1 و7 و2 و3 و9. اما 3 فموجودة بالمجموعة اذا ما نذكرها، و2 موجودة بالمجموعة فما نذكرها، وناخذ 5. اذا A اتحاد B راح تساوي 1 7 2 3 9 5. ثانيا طالب منا ال A اتحاد C وتساوي ال A تتحد ويا C مثل ما قلنا، ما نكرر الارقام ابدا. راح ناخذ 1 والسبعة والاثنين والثلاثة والثمانية والخمسة. الاثنين ما راح نذكرها لان ذكرناها من قبل، اما السبعة فذكرناها من قبل ايضا، اذا فما راح نذكرها، انتهت المجموعة. ثالثا، طالب منا ال B اتحاد C وتساوي ال B تتحد ويا ال C. ال B تتحد ويا ال C، راح ناخذ اولا التسعة والثلاثة والاثنين والخمسة والثمانية. الخمسة ذكرناها من قبل، اذا ما نذكرها، والاثنين ذكرناها من قبل، اذا ما نذكرها، والسبعة ما ذكرت، اذا نذكرها، عفوا، السبعة هنا. رابعا، راح ناخذ A تقاطع عفوا، تقاطع B تقاطع C ويساوي. هذه هي ال A تقاطع B، عفوا، A اتحاد B اتحاد C، وهاي هي ال A اتحاد B، راح نخليها تتحد ويا C. اذا هاي ال A اتحاد B راح نتحدها ويا هاي C. الاجابة هي اولا 1، 7، 2، 3، 9، 5، ونذكر ايضا الثمانية، الخمسة منكررها، والاثنين منكررها، والسبعة منكررها. اذا هذا فقط. انتهى درسنا لهذا اليوم. اتمنى انكم استفدتوا من هذا الدرس، وان شاء الله نلتقي في دروس قادمة. لا تنسوا ال like وال subscribe، وتابعونا. الى اللقاء في دروس قادمة.